أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الإنشقاق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت وأذنت لربها وأذنت لربها وأذنت لربها وحقت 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 وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وألقت ما فيها وألقت ما فيها وتخلت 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 وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وأذنت لربها وأذنت لربها وحقت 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 وأذنت لربها وحقت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. صدق الله العظيم.